والسوق اخويا راه حامي بحال هذا النهار، هاد 50 درجه اللي كاينه هنايا. ولا كاينه 80، كاينه 70، وشي حاجة صغيرة، ماشي حتى شي حاجة كتسوى ذاك الثمن. قال الوزير كاين الخروف ديالها. وإلا جا خويا يجي غير يوريه لنا، حنا نعطوه فيها 2000 درهم فوق الثمن اللي قال هو، ياك غير قال 1000 درهم نعطوه حنا 2000 درهم. لان هو المشكل كاين دابا جوج المشاكل، كاين البرغازه وكاين المشكل ديال الدعم، هما راه عطاو الدعم للكسابه. والدعم اسيدي كيقول لك بعض باش يعطي 40. الفئات من الكسابه كيقول لك تقصاو، ما شدوش الدعم. وهاد الناس الله يهديهم راه ما قانعينش مع المواطن، وفي الاخير راه المواطن هو اللي مضرور، راه الناس راه ما معيداش. وهذا ال message كنبغيو نوصلوه لهاد الحكومة هادي، رفقا بهاد الناس هادي، راه حشومه هاد الشيء هذا اللي كيوقع. الناس اصاحبي راه ما معيداش، راه كيحرموا الناس من واحد الشعيره، راه غداش غادي يقولوا الله عز وجل. اكيد. دابا قول لي بالنسبة لك الحالة الصحية ديال الغنم كي دايرة مزيان؟ الحالة الصحية ماشي حتى الليل، ماشي بحال الاعياد السابقة، كانت تبارك الله الجودة وكانت الوفرة. كاين الولسيسه، كاين العيب اللي ما كيعرف هذا الشيء، راه الله يحسن العوان وصافي، يقد يدي شي حاجة ماشي حتى الليل. اكيد، شكرا. وكنشكروا بحال هاد المنابر هادو اللي كيخالطوا المواطن في هاد الضيقه هذه، راه ضائقة، الله يرفدها عنا وعنكم. شكرا شكرا.